السلام عليكم. إذا نحاول نستمر دائما في حساب التكامل، وهذه المرة غادي نحاولوا نحسبوا التكامل لدول تحتوي على دالة الاكسبونونسيال، وغادي نحسبوا التكامل ديال اكسبونسيال ديال 2 اكس زائد اكسبونسيال دو او دو اكس زائد واحد على الاكسبونسيال دو اكس من صفر للان ديال 2. إذا كما قلنا دائما لحساب التكامل، فأول حاجة كنفكروا فيها هي إيجاد الدالة الأصلية ديال الدالة اللي كنحسبوا لها التكامل ديالها. ولهذا الغرض هذا فكنستعملوا جدول الدوال الأصلية المختصر اللي شفنا كيفية الاستعمال ديالو فاش في الفيديو السابق اللي غادي تشوفوا الرابط ديالو الآن الفوق. إذا كما قلنا فلإيجاد الدالة الأصلية، فأول حاجة كنفكروا فيها كنشوفوا واش هاد الدالة هادي كتكتب على شكل دالة مضروب في الشقاق ديالها، مفهوم؟ أس اخ. وديك الساعة كنشوفوا داك الاخ كيفاش عامل، واش كيخالف ناقص واحد كنطبقوا الحالة الثانية، إلا كان كيخالف أولا كان كيساوي واحد كنطبقوا الحالة الثالثة. ولكن مادام هنا عندنا الدالة فيها ليكسبونسيال فخصنا أيضا نستحضروا الحالة الرابعة اللي كتقول إلا كان عندنا الدالة الأصلية، واحد الدالة كتكتب على شكل ليكسبونسيال ديال او دو اكس مضروب في الاشتقاق ديال هاد او دو اكس هذا، فالدالة الأصلية ديالها هي اكسبونسيال دو او دو اكس. ثم عندنا واحد الحالة أخرى كيخصنا نستحضروها أيضا، فهي ليكسبونسيال دو ا اكس اللي استنتجناها من هاد الحالة العامة. إذا ليكسبونسيال اللي كانت عندنا واحد الدالة ليكسبونسيال دو ا اكس، فالدالة الأصلية ديالها غون اف دو اكس فهي واحد على ا اكسبونسيال دو ا اكس. ممكن نستنتجوها كما قلت بشكل سهل من الحالة العامة، أولا ممكن نعملو فقط هنايا بريم، يعني الاشتقاق ديال هاد الدالة غتعطينا او ا اكس. حالة خاصة هو إلا كانت ا كتساوي واحد إذا غتعطينا او اكس، فالدالة الأصلية ديالها اف دو اكس هي واحد على ا، يعني واحد على واحد هي واحد مضروبة في او اكس، يعني الدالة الأصلية ديال او اكس هي او اكس. دونك خصنا نستحضرو هاد جوج ديال الحالات. هنا بالنسبة للحالة اللي عندنا هنايا فعندنا الدالة ليكسبونسيال 2 اكس زائد او اكس زائد واحد على اكسبونسيال دو اكس. إذا هذا ممكن نكتب على شكل جداء. شنو هو؟ إذا قلنا الخارج راه هو جداء، غادي نطلعو هذا للفوق وغيولي عندنا جداء. إذا ليكسبونسيال ديال 2 اكس زائد ليكسبونسيال دو اكس زائد واحد على اكسبونسيال دو اكس فكيساوي، هذا غنطلعو للفوق غتولي اكسبونسيال دو ناقص اكس مضروبة في ليكسبونسيال دو 2 اكس زائد ليكسبونسيال دو اكس زائد واحد. إذا هنا واش هاد الدالة هادي كتكتب على شكل دالة مضروب في الاشتقاق ديالها. إذا إلا عملنا هاد الاشتقاق ديال اكسبونسيال دو ناقص اكس ما يعطيناش هاد الدالة هادي الطويلة، وكذلك إلا عملنا الاشتقاق ديال هاد الدالة ما يعطيناش الدالة الأولى، بالتالي ميمكنش لينا نستنتجو مباشرة الدالة الأصلية. وكذلك هاد الكتابة ما كتكتبش على الشكل الرابع. إذا كيخصنا نحاول نشوفو واش ممكن نعملو بعض التغييرات ومن بعد عاد نستعملو جدول الدوال الأصلية. إذا هنا كنشوفو هاد الخارج هذا فيه الزائد في البسط، إذا ممكن نعملو التفكيك ديال هاد الدالة هادي، يعني كتساوي ليكسبونسيال 2 اكس على او اكس زائد ليكسبونسيال دو اكس على اكس زائد واحد على او اكس، وتما غادي تبان لنا الدالة الأصلية. وكذلك ممكن هاد الشيء هذا، هاد الكتابة هذا نفكوها أولا نعملو ليها النشر، هاد الجداء هذا نشروه. وغالبا كنستعملو هاد المسألة هادي ملي كيكون عندنا ليكسبونسيال دو اكس، كيكون سهلة الأمر. إذا هنا لا مشينا وغادي توصلنا نفس النتيجة. إذا مشينا نشرنا هناش عطينا اكسبونسيال دو ناقص اكس مضروبة اكسبونسيال دو 2 اكس زائد ليكسبونسيال دو ناقص اكس مضروب في اكسبونسيال دو اكس زائد واحد، أولا اكسبونسيال دو ناقص اكس مضروبة فاش في واحد. نبسطو هاد الكتابات هادو. إذا عندنا جداء ديال ليكسبونسيال نطبقو القاعدة ديال ليكسبونسيال ديال اش دو ا مضروب في ليكسبونسيال دو بي، هذا فقط تذكير فاش كيساوي هذا ليكسبونسيال دو ا بلس بي. إذا ممكن نحسبوها بشكل مباشر. إذا هنايا ليكسبونسيال ناقص اكس مضروب في ليكسبونسيال 2 اكس، إذا كنعملو ليكسبونسيال كنجمعو الأسين. إذا اش عطينا ليكسبونسيال ناقص اكس زائد 2 اكس هي اكس زائد ليكسبونسيال دو ناقص اكس مضروب في ليكسبونسيال دو اكس هي ليكسبونسيال دو ناقص اكس زائد اكس هي صفر، يعني ليكسبونسيال دو صفر زائد اكسبونسيال ناقص اكس في واحد هي ليكسبونسيال دو ناقص
إكس. اش غتولي عندنا؟ كتساوي لإكسبونسيال دو إكس زائد إكسبونسيال دو صفر هي واحد زائد الإكسبونسيال دو ناقص إكس. إذا فين وصلنا حنايا؟ مرينا من هاد الكتابة هادي ديال الدالة إلى هاد الكتابة هادي، يعني الدالة الأصلية صعيبة باش توجدها بهاد الدالة هادي، ولكن هادي راه ولات بسيطة. إذا الدالة الأصلية ديال هاد الدالة هي الدالة الأصلية ديال هادي لأنهم متساويين، ثم الدالة الأصلية ديال هاد المجموع هذا ديال هذا مجموع، يعني الدالة الأصلية ديالو هو الدالة الأصلية ديال الحدود، الحد الأول زائد الدالة الأصلية ديال الحد الثاني زائد الدالة الأصلية ديال الحد الثالث. ونمشيو الآن نكتبو أون بروبر. إذا الآن وضحت القضية. دونك هنا التكامل هذا ممكن نكتبو على شكل تكامل من صفر ألان ديال اثنان، قلنا هادي نطلعوها الفوق غتولي إكسبونسيال دو ناقص إكس مضروبة في لإكسبونسيال ديال 2 إكس زائد لإكسبونسيال دو إكس زائد واحد. إذا بطبيعة الحال لو تو مضروب في دي دو إكس. ثم نحاولو نشرو الانتيغرال من صفر لألان ديال اثنان إكسبونسيال دو ناقص إكس. إذا نشرو إكسبونسيال دو ناقص إكس مضروب في لإكسبونسيال ديال اثنان إكس زائد إكسبونسيال دو ناقص إكس مضروب في لإكسبونسيال دو إكس زائد لإكسبونسيال دو ناقص إكس مضروب فاش في واحد. هادشي كامل دي دو إكس يساوي الانتيغرال من صفر لألان ديال اثنان. إذا هذا قلنا كيساوي لإكسبونسيال دو إكس زائد لإكسبونسيال ديال صفر زائد لإكسبونسيال دو ناقص إكس كلشي دي دو إكس. إذا غادي نحاول نحسبو دابا الآن الدالة الأصلية ديال هاد الدالة هادي ونعوضو هاد إكسبونسيال دو صفر بواحد بعدا. إذا تساوي لنا الانتيغرال من صفر لألان ديال اثنان ديال اش؟ ديال أو إكس زائد واحد زائد لإكسبونسيال دو ناقص إكس دي دو إكس. الدالة الأصلية ديال هادي هي الدالة الأصلية ديال الحد الأول، هي الدالة الأصلية ديال الإكسبونسيال زائد الدالة الأصلية ديال واحد زائد الدالة الأصلية ديال الإكسبونسيال دو ناقص إكس. إذا لإكسبونسيال دو إكس الدالة الأصلية ديالو هي لإكسبونسيال دو إكس، واحد دالة على شكل دالة ثابتة، الدالة الأصلية ديالها هو هذاك العدد مضروب في إكس، إذا عندنا كا هو واحد مضروب في إكس هي إكس. إكسبونسيال دو ناقص إكس شنو غادي نطبقو عليه؟ نطبقو عليه هاد الحالة هادي. إذا إكسبونسيال دو أ إكس، أ في هاد الحالة هو ناقص واحد، يعني بالتالي الدالة الأصلية ديالو شنو هو واحد على أ هي ناقص واحد مضروبة في أو ناقص إكس اللي اش كتساوي واحد على ناقص واحد هي ناقص إكسبونسيال دو ناقص إكس، وكنجمعوهم وغادي يعطونا الدالة الأصلية ديال هاد الكتابة هادي. إذا تساوي، غادي نعوضو الدالة أ بالدالة الأصلية ديالها، تكامل ديال اش من صفر لألان ديال اثنان ديال اش إكسبونسيال دو إكس، قلنا الدالة الأصلية ديال إكسبونسيال دو إكس زائد الدالة الأصلية ديال واحد هي إكس زائد الدالة الأصلية ديال ناقص إكس إكسبونسيال دو ناقص إكس هي ناقص إكسبونسيال دو ناقص إكس. إذا زائد ناقص إكسبونسيال دو ناقص إكس. نعملو هذا نعملولو معقوفات باش ما يتخلطش هادشي. دي دو إكس ونطبق الحال منساوش الاشتقاق لأن مرينا من الدالة الأصلية ديالها. مفهوم؟ دابا فوق شنو كيبان لينا دابا؟ الانتيغرال تحت منه واحد الدالة مشتقة. نتخلصو دابا من الانتيغرال ونتخلصو من الاشتقاق ونعملو بين معقوفتين ديك الدالة ونعملو الطرفين ديال الانتيغرال ونحسبو بشكل عادي. إذا تساوي بين معقوفتين لإكسبونسيال دو إكس زائد إكس. إذا هنا زائد ناقص هي ناقص إكسبونسيال دو ناقص إكس بين اش؟ بين صفر والألان ديال اثنان. ملاحظة هنا ممكن أننا نفرقو هاد الانتيغرال هذا، يعني نعملو الانتيغرال ديال هنا عندنا مجموع، نعملو الانتيغرال ديال إكس من صفر لألان ديال جوج زائد الانتيغرال ديال واحد من صفر لألان ديال جوج زائد الانتيغرال، وهذا كتجي بعض الأحيان غالبا كتكون سهلة في الحساب، حسن أننا نجمعو كلشي في دقة.
ولكن كتخرجنا في نفس النتيجة. دونك هنا تساوي ماذا؟ إذا نعوضو دابا فقط التعويض، كنعوضو في الدالة إكس باش بالأنين ديال جوج، كنعملو ناقص وكنعوضو في الدالة إكس باش بالطرف الثاني اللي هو صفر. إذا بين قوسين أو إكس كنا نعوضوها بالأنين ديال إثنان زائد إكس غنعوضوها بالأنين ديال جوج ناقص أو ناقص إكس هو الأنين ديال إثنان بين قوسين ناقص ناقص. هنا غادي نعوضو إكسبونسيال ديال صفر زائد صفر ناقص الإكسبونسيال ديال صفر تساوي، ولا نكتبو من الأول باش نستغلو شوية الإسباس. إذا تساوي إكسبونسيال ديال أنين ديال جوج شنو هو جوج، تطبيقا للقاعدة عندنا إكسبونسيال دو لان دو أ كيساوي أ، صافي. إكسبونسيال دو لان ديال جوج كتساوي جوج زائد أنين ديال إثنان ناقص عندنا عاوتاني إكسبونسيال ديال ناقص أنين ديال جوج. إذا تنعرفو أن ناقص الأنين عاوتاني ديال أ ممكن نكتبو على شكل ألان ديال واحد على أ. إذا هادو القواعد ديال اللوغاريتم، ناقص الأنين دو أ كيساوي الأنين ديال واحد على أ، هي اللي غادي نعملو لهادي. كنحاولو نبسطو شوية الحساب فقط. إذا إكسبونسيال ناقص أنين ديال جوج ناقص أنين ديال جوج كيساوي الأنين ديال واحد على جوج، ألان ديال واحد على إثنان سدو القوس. إذا هنا شنو عندنا؟ إكسبونسيال ديال صفر هي واحد ناقص واحد زائد صفر هي صفر ناقص واحد، صافي. إذا واحد ناقص واحد صفر، غادي يبقى لنا هاد الكتابة هادي. دونك تساوي إذا إثنان زائد الأنين ديال جوج ناقص إكسبونسيال ديال لان ديال واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج. إذا إكسبونسيال ديال لان دو أ كيساوي أ، واحد على إثنان ناقص صفر، ونحسبو تساوي ماذا؟ إذا إثنان ناقص واحد على جوج كنعملو توحيد المقام، عجينا ربعة على جوج ناقص واحد على جوج عطينا ثلاثة على جوج. إذا تساوي ثلاثة على جوج زائد الألان ديال إثنان. دونك هذا ميمكنش لينا نزيدو نبسطو أكتر من هذا.